انا فرح، ما تنسوش تصلوا على النبي في الكومنتات قبل ما نبدأ الفيديو. كل حاجة بدأت لما انتقلنا للشقة الجديدة. كانت شقة قديمة شوية بس واسعة ورخيصة، ودي كانت اكبر علامة استفهام. بس كانت على قد الفلوس اللي موجودة معانا، خصوصا ان انا عايشة انا وماما بس لوحدنا. اول ليلة وانا نايمة على السرير سمعت صوت حاجة بتتفتح في اوضتي. قمت مفزوعة، لقيت باب الدولاب مفتوح. قلت يمكن نسيته وقفلته ورجعت نمت. تاني ليلة نفس الصوت نفس الباب، بس المرة دي لقيت هدومي كلها على الارض متبهدله كأن حد بيدور على حاجه. ما صدقتش وقلت يمكن انا اللي وقعت مني وانا بدور على اي حاجه. بس الليله اللي بعدها الوضع اختلف تماما. قمت على صوت ضحكه خفيفه جايه من جوه الدولاب. ما قدرتش اتحرك من مكاني، قلبي كان بيخبط في بعضه. قمت بالعافيه وفتحت باب الدولاب بسرعه. مفيش حد، بس على الحيطه الداخليه جوه الدولاب كان مكتوب بالدم: رجعولي البنت. انا ما عنديش اي بنت، ما عنديش اي اخوات، محدش عايش معايا في قلب الشقه غير والدتي. صحيت الصبح، حكيت لماما اللي قاعده معايا. قالت لي بهدوء: ما انا كنت هقولك، صاحب البيت قال قبل كده ان في بنت صغيره ماتت جوه الدولاب ده، وهو قفله بالمسامير زمان. نسيت اقول لكم ان احنا واخدين الشقه دي مفروشه اصلا، يعني فتره معينه وهنرجع تاني مكاننا. انا فضلت ساكته، بس من يومها وانا كنت قلقانه جدا. من يوم ما بدأت أسمع صوت باب الدولاب بيتفتح كل يوم الساعة 3 الفجر بقيت بخاف أنام. حتى النور بقيت بسيبه منور وأنا نايمة. وفي يوم قررت أصور فيديو، أركب الموبايل في الركن وأسجل الكاميرا وأنا نايمة. صحيت الصبح شفت الفيديو، وكانت الصدمة. في الدقيقة 3 و7 دقايق شفت باب الدولاب بيتفتح ببطء. مفيش ايد، مفيش حد ظاهر، بس الباب مفتوح وبيتفتح. وبعدها ظهرت حاجة عينيها بس، عيون صغيرة بتنور في الضلمة. وقفت الفيديو، قلبي كان هيقف. مشيت لورا شوية ولقيت نفسي نايمة عادي، بس العيون دي كانت بتبص عليا من جوه الدولاب لمدة 7 دقايق. عرفت الكلام ده من الفيديو. كلمت صاحبة البيت وسألتها: هو فعلا في بنت ماتت هنا؟ قالت لي البنت كانت بتستخبى في الدولاب، وكانوا بيدوروا عليها 3 أيام، بس لما لقوها كانت خلاص ماتت. سألتها ليه بتقولي رجعولي البنت؟ قالت لي امها ماتت بعدها بيوم، بس الناس بتقول ان روح الام لسه بتدور عليها جوه الدولاب. النهارده وانا قاعده بكتب الكلام ده لقيت ورقه متعلقه في الدولاب مكتوب عليها: البنت خرجت الدور الجاي عليك. من وقت ما لقيت الورقه اللي مكتوب عليها كده انا بقيت مرعوبه، ما بنامش ما باكلش، بقيت حاسه ان في حد بيراقبني طول الوقت. وفي يوم لقيت مرايه الحمام فيها بخار مع اني ما استخدمتهاش، وقربت اشوف لقيت نفس الخط اللي في الدولاب مكتوب عليه: هي خرجت بس مش لوحدها،